أخبارنا سخنة، أخبارنا كتير سرية وبتهز الدنيا. CNN، كل وكالات الأنباء العالمية عم بيجربوا يسرقوا أخبارنا. كرمال هيك وحفاظا على سريتنا قررنا ما نعلن عنها. CNN 2:10 المساء على الجديد.